بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. شعار هذه الأيام أيام العشر هو التكبير. الأعمال الصالحة في هذه الأيام لها خصوصية على غيرها من الأيام، ولكن الذكر له أهمية خاصة في هذه الأيام. فنبينا محمد ما قال استكثروا من الصلاة ولا من الصيام ولا من الصدقة، بل ورد في الحديث فاستكثروا فيهن من التهليل والتحميد والتكبير. ويكفي أن نبينا محمد قال ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا العدو فيتضربوا أعناقهم ويضربون أعناقكم. قالوا بلى يا رسول الله. قال ذكر الله. ذكر الله سبحانه وتعالى هو من أعظم الأيام، من أعظم الأعمال في هذه الأيام، هو شعارها. ومن أكثر من ذكر الله أحبها الله ووفقه وسدده. فنسأل الله أن يجعلنا من الذاكرين ومن المجتهدين في هذه الأيام. ويكفي أن هذه الأيام المباركة أن من واظب على الذكر أحبها الله ووفقه وكفاه وحماه وهداه. أسأل الله أن يخرجنا من الظلمات إلى النور، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.